السلام عليكم. انا كنعاني من، انا كنمثل دوار افريات، جماعة اهل الرمل. عندنا مشكل ديال الماء لمدة 4 سنين هذه. الناس عندنا في الدوار كيسقوا غير بالبيدوات، وهادو كيمشوا على بعد 1 كيلومتر عاد ملي كيجيبوا الماء. وتقريبا 4 سنين هذه باش محرومين من الماء، والجماعة لا تحرك ساكنا. واللي بغينا كنطالبوا حنا من الناس ومن المسؤولين ومن هذا باش يتعاونوا معنا ويشوفوا لنا شي حل. واشنو هي المشاكل الاخرى اللي كيعانوا منها الدواوير ديال جماعة اهل الرمل؟ بحالاش المشاكل الاخرى اللي كتعانوا منها؟ بحال الطرقات، الطرقان دابا كاينين الطرقان، الدراري الا بغا يمشوا للمدرسة خص شي واحد يشد ليه بيدو تيقطعو تيوصل المدرسة برجليه. هذا غير بالنسبة للدواور. والنقل المدرسي، كاينين البنات دابا كيقراو في ال collège، اغلبية ديال البنات دابا ولاو كيجلسوا من القراية لان ما كتجي 6 مع كتجي 6 شوية معطلة. معطلة. ما كيلقاو اللي يوصلهم. كيخافوا على بنياتهم، وكاين الطريق خاويه، وهذا الشيء هو.